طبعا اليوم حسام موتني من الضحك. فعلا هو اليوم انقلب قرقوز. لا خطيه، هو هيك الولد كوميدي، بس ترى من صدق يضحكني. اقول لك صدق، ايش جبتي له هديه؟ هديه؟ ادري هديه، بس ممكن اعرف شنو هي؟ لو اكو اشياء خاصة بيناتكم. بعدين تعرف وحتعجبك. انت الكلب؟ ليش تضرب؟ احنا شو اضربك واكسر راسك؟ انت تستاهل اكثر، تهين وتتجاوز. تسلمين. واذا زعلت ما عندي احد اروح له غير اختي، وتدري كل زين ما اقدر اروح لها من ورا رجلها. لا تبيعين ذني علي. عزيز وغالي. بينك وبين حسام اكو شيء انا ما اعرفه. ليش ما تحكي بالقلم العريض؟ شنو قصدك؟ قصدي واضح. يلا طفي الشموع. اليوم قتلتي نفسك حتى تسوي لي عيد ميلاد. النظرات اللي بيناتكم، الهدية اللي ما تردني اعرف شنو هي. لا انت دماغك بيشي، الرجال طول القعدة يقول غاده خيتي، قومي خيتي، قعدي خيتي. اي ضيع شاش، حتى الغبي اللي بيناتكم ما يشك. لا انت تخبلت رسمي. اي تخبلت. تخبلت. الله يخليك لا تضرب، لا ابوس ايدك لا تضرب، ابوس ايدك لا تضرب حباب.